قاعد يرجع في اللايفات، يبيني نطلع live وننحبس كيف عيسى، صح؟ لا، قاعد في تونس، مش حد يقدر يقربه. قاعد في تونس، حاط الشيش البيرة جنبه يا عمك، و live وهدرازي. مرة جايب بوفا، مرة جابت عيسى، مرة جابت مش عارف منو، مرة انا وزير بتاع الراب، صح؟ لا، قاعد في تونس يدوي. نحن ندوي مرات نقولوا كلمة هكي ولا هكي يخشوا الحبس، ما نبوش الحبس نحن، فمش حنطيح في القلبة بتاعه ونطلع live ونقعد نسب فيه. فهمتوا علي كيف؟ خلونا على الموسيقى، نحن غنوا في راب. انا فنان راب، اغني في راب، ما ادريش في بثوث، ما ادريش في اللايفات. اللايفات اللي دريت اتكلم في الماضي انا نادم عليه، ما نطلعش لايفات. كل واحد دوا كلمة تنجاوب عليه فوق beat. اي حد دوا عليه كلمة في live، دوا عليه كلمة في شارع، تنجاوبه فوق لحن. ما يهمنيش اي حاجة، انا الموسيقى بتاعي مش هتوقف، موسيقتي ما توقفش. بكرة مين ربي ياخذ امانته ونموت، خلاص توقف انا موسيقتي. انا مستحيل توقف، مستحيل يوقف راب. انا طلعت اما يد بيد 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 نحط عيسى في الحبس، دق عيسى في الحبس، وتو يدوي علي انا، يبيني نطلع live باش يتنين تنحط علي باش حتى انا اخش الحبس. لا يا عمي، ما نقدرش نحكي، وانت بكلكم عارفين اني ما نقدرش نحكي. تو نحكي فوق beat، نحكي فوق مايك.